المال ما كانش. علاه المال؟ على بالك باه تفهم مليح، وهذه بالاخر وزارة الفلاحه، المال راه في l'abattoir، راه تذبح الخروف تاع 10 كيلو au lieu باه يخليو الخروف تاع 40 كيلو، يذبحوا تاع 10 كيلو. في l'abattoir. في l'abattoir، والباطوارات تاع الجزائر كامل. علاه ما يخلي ما يذبحوش تاع 40؟ ما يذبحوش. السبب؟ ما يذبحوش 40. السبب باه خروف تاع 10 كيلو يقسموا الربعه من الناس ويخلصوا. هذا هو الاقتصاد تاع البلاد وين مشى. تالي يكون خلاو تاع 40 كيلو، رانا حنا نصدروا اللحم. راهم يذبحوا العجل تاع 4 قناطر والخروف تاع 40 كيلو والنعجه تاع النعجات الشارف. هما راهم يذبحوا الخروف الصغيرة ويذبحوا الخروف الصغير ويذبحوا الجدي الصغير باه ياكل الدجاجة ياكل البيضات. هذه في l'abattoir. هذه باطوارات، ويروحوا الباطوارات، يروحوا يديروا vérification باطوارات. اقتصاد تاع بلاد وخلاص. est-ce que هادو اللي يخدموا في l'abattoir، هذه القرار جاي من عندهم ولا جاي من فوق؟ هو دايرينه من عندهم. الشعب الجزاره يذبح الصغير باه يفينقو، باه يذبح على ولاية جيجل 10 كبار. جبت شوية تعيش. باه يذبح مثلا جيجل، مثلا احنا نحطوا جيجل، يذبح 10 كبار يكفي ولاية جيجل. يذبحوا 170 في النهار باه تكفي جيجل. يذبح الكبير ولا يذبح الصغير؟ تذبح الشباب ولا تذبح الكبار في ميزك؟ تبان لي تذبح الكبار خير، تستنفع. ها هما به. يذبحوا الشباب، يعني الخروف الصغير حطوا الشباب. جربتها انت؟ ديت l'abattoir وقال لك؟ الباطوارات راني عايش يا منا، انا راني عايش الباطوارات، يعني نشوف بعيني. والبياطيره certificat ب 70,000. يبيع حاله ستيلو ورقه، هي ماهيش مريضه، يديرها له مريضه. مهما في الغابة. هذه البياطره، يعني البياطره هما الخلا تاع اقتصاد تاع البلاد. سمعت البيطري وداخل في اللعبه. البيطري نقابله وين يحب هو البيطري، ونمشي معاه الباطوارات وين يحب. كون يخرجوا بالسبت والحد الباطوارات يلقاو غير 10 كيلو. على ما يذبحش 40 كيلو ويخلي الصغير يطلع يولي 40؟ سما هذا الشيء اللي راك تهضروا انت داخل شوية في الزيادة تاع اللحم. هذا اقتصاده ما كان شو يسمى، راح المال راح. علاه ما يذبحش 40 كيلو؟ يكفي البلاد ويكفي ولايه، يا 10 يكفي ولايه. وكي يذبح الصغير قدا بات تكفى ولايه؟ 200 بات تكفي ولايه. باه يذبح ربع عجول في جيجل، يذبح 20 صغيرة خلي الكبيره. الصغير est-ce que يزيد ولا ينقص في ال poids؟ الصغير وراح يطلع. يطلع. هما يعطيه يذبحوا. هذا هو المال راه ما كانش، والبياط يروحوا البطوارات، والبياطيره راهم يخدموا في ال certificat au noir. بياطيره كما خلقوا قليل، يعني لا من رحمه ربي. الشيء الاخر هكا. اكل ورا خروف الصغير ما كانش تذبح. على ما يديروش رقابه على l'abattoir؟ يومي يومي تذبح الصغير، الكبير ممنوع، ممنوع يذبحوا الكبير. سبحان الله. اه والله ممنوع. هذه يروحوا الباطوارات، يروحوا لبواشا، يلقى 10 كيلو معلقه، ما يلقاش خروف 40 كيلو، ما يلقاش عجل تاع 4 قناطر، يلقى غير العجل تاع 90 كيلو، تاع قنطار، قنطار و20، باه يزرب يافونسيه. السما باه يذبح في الجزائر 1000 راس في النهار، هما يذبحوا 6000 راس في النهار. بابا. كيف يتوفر لهم اللحم؟ ما يتوفرش. هذه معلومة رسمية هذه ما لا، انت راك ancien. لا، شحال لا، شحال عندك في الاختصاص انت تاع؟ 35 سنه. 35 سنة. 35 ثاني normal، ثاني يروح l'abattoir، ما كان لا يستغل، ما كان لا يقول لك هذا جاب من الهواء. يمشي ل l'abattoir ويشوفوا واش كاين ذبيحه، est-ce que 40 كيلو ولا 10 كيلو. ميز تجدي تاع 7 كيلو يذبحوه خليه عتروس، وميز خروف 40 كيلو، 40 كيلو خليه ويذبح تاع 10 كيلو، وميز النعج الشارف ما تذبحش ويذبح خروفه بنتها. كيف يلقى اللحم؟ ما يلقاش. كرام يذبحوا، كرام يحدوا لهم ال poids. normalement وزارة الفلاحة تحدد ال poids، الميزان. من يجيب الصغير الحبس، يجيب الكبير. Oui. هذه يتخذوا قرار باطوارات ويبداو بالبياطره، يطبقوا يعني على البياطره، يولي اللحم كاين، هما يروحوا ي importer اللحم. شوف واش تذبح في l'abattoir. البيطاري est-ce que كيستنفع من كاين البياطره؟ كاين بياطره راهم يبيعوا في ال certificat، يبيع certificat، يقول له حطها مريضه باه تذبح، هو بيع ستيلو ورقة ويعمر اللي ممنوعة في الذبيحه، الخروف يحطوها المنعجه. وكاين بياطره والله ما يحضر غير الخدام تاع l'abattoir، عاطيه الرولات ويجبد ويكاشي. جيجل، انا شفت جيجل ما عليهاش، انا شفت l'abattoir تاع جيجل، mais قسنطينه، سطيف، البرج، البويره، رويسو، abattoir رويسو كامل. يبداو برويسو، ما يلقاش خروف رويسو. لو كان ما تذبحش خروف 20 كيلو ما يشريوش عليه، لازم خروف 20 كيلو. علاه ما يذبحش رويسو خروف 40 كيلو؟ même الشركات، اقتصاد هذا هو وين مشى، اللحم ما يتوفرلوش. تسمى مخلطه في كل جهه، مخلطه مع الموالين، مع البيطاريين، مع الموال اصلي. الموال راه فيها دراهم. الموال اصلي، انا نعطيك موال اصلي تاع الجلفه، ولد المال، ولد المال. الخروف عنده 3 شهور يبيعوا يديوه الكراسه، ما عندوش علاقة به، ما يقدرش هو، عنده 6000 راس، يزيد يوكلها ولادها، يوكل امها، هما راهم يربيوها كيما الارنب، جري له برك النعجه تجيب له وي liquider، ما يقدرش يعلف. شكون يقدر يعلفك تاع 20,000؟ ما كانش هذه. يا خويا يعطيك الصحه، بارك الله فيك. لا. الكلام هذا. هذه ها هذه بلغ وزارة الفلاحة يروحوا ل l'abattoir واش راه كاين. تسمى الوزارة لازمها تتدخل. هو لازم يتاخذوا لازم الوزارة تتدخل في هذا تاع 10 كيلو وتاع 15 وما يجبش 40. علاه سطيف مثلا سطيف تاكل 10 كبار، يولوا يذبحوا لها 200، توجد توفر السلعه؟ ما توفرش، هاي ما توفرش. توفر. ما توفرش. هذا هو يقول لك العيد ما كانش واللحم ما كانش. يروحوا vérifier الباطوارات تاعهم والبواشا واش راح تخدم. هذه هي. هذا message الوزاره. هذا message. للوزاره. وهذا message، ويخرج الباطوارات ولا يحب راني واجد. يا خويا يعطيك الصحه، بارك الله فيك وربي يحفظك.